السلام الاخوان، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا هذا هو ال vermicompost اللي خرجت دابا. هذا كنخرجو من الدود ديال ال vermicompost. ودابا غادي نوريكم واحد الطريقة ساهله باش تقدر تحيد الدود من ال vermicompost، باش تقدر تخرج ال vermicompost من الدود وبلا ما تضيع الوقت وبلا ما تضيع الدود حتى هو. دابا كما كتشوفوا هذا هو البانيو اللي كنخدم فيه. كاين هاد البانيو، كاينين بانيوات بزاف، عندي بانيوات بزاف فيهم الدود ديال ال vermicompost. ودابا الطريقة هادي اللي كندير هي دابا بحال دابا هاد الجهة هادي كنشد واحد الجهة كنخويها، كنجمع كلشي لواحد الجهة بحال هكا. موراها كنجيب كومبوست جديد وكنديرو من واحد الجهة. دابا هذا كومبوست جديد، كومبوست هو اللي كنت وريتكم صوبته بالورق ديال الشجر والقهوة، والمهم كربون نيتروجين. كما كتشوفوا دابا هادو كنجمعهم هنايا وكندير لهم الخضرة ديالهم ولا dessert ولا شي حاجة، وهما اوتوماتيك كيجيو. هاد الجهة هادي ما كندير ليها والو، كنخليها هكاك، هما اوتوماتيك كيبداو يتحولوا، كيجيو من هاد الجهة هادي وكيرجعوا لهاد الجهة، كيرجعوا ياكلوا حيت هنا كاينه الماكلة موجودة وداك الشيء، كيرجعوا لهنا. وانا شنو كندير؟ هاد الجهة هادي اللي بدات كتنشف شوية كنحيد منها ال vermicompost. هو ال vermicompost دابا الا شفتو هنايا ما غاديش يبان لكم شي دوده ولا شي حاجة، كلشي خرج لديك الجهة الاخرى، كلشي خرج لهاد الجهة هنايا راه عامر. وهذه هي الطريقة اللي كندير ليه. وبهاد الغربال هذا، هاد الغربال اللي كتشوفوه واخا صغير، هو باش كنصفي، كنحيد ال vermicompost بحال هكا. المهم كنحيدو، وحتى البيض ما كيدوزش هنايا، البيض ديال الدود اللي باقي هنايا، حيت كاين البيض. كنوريكم شي وحده، فين هي دابا؟ بحال دابا هادي بيضة، لا ماشي هي، ها انتم بحال هادي بيضة ديالها. دابا بحال هاد البيضة هذا ما كيدوزش في الغربال، كنعمر الغربال بحال هكا، كندير فيه هاد ال vermicompost، وراها كنبدا نصفيه هنايا كما كتشوفوا، وكيخرج vermicompost واعر مزيان للارض. المهم فيه فوائد بزاف للارض على حساب الخصوبة ديال الارض، وكيعاون النباتات، كيعاون على داك الربيع اللي كيخرج مع النبتة وداك الشيء كيقتلهم، والمواد الضارة كاملة. المهم الاخوان فيه الفوائد بزاف، بحال الفوسفور، بحال الازوت، بحال الكالسيوم. المهم بزاف ديال الحوايج اللي كيعاونوا الارض وكيعاونوا النبتة باش كتنمو بواحد الطريقة مزيانه. المهم غادي نخلي لكم الفوائد ديالو كاملين، نخليهم لكم في ال description. المهم الاخوان ما ديرش عليا، غادي نخلي لكم في الوصف، وان شاء الله يكون خير. هذا ما كان الاخوان. دابا هذا واحد البانيو اخر جديد، هذا هو غادي نحول ليه الدود، غادي نرد ليه الدود عاوتاني باش يدير خدمته على حساب البيض وداك الشيء. فاش كيلقى هو الرطوبة، كيلقى الماكلة وداك الشيء، كيولي يبيض مزيان. وداك البيض ديالو راه هو باش كنخرجوا داك الدود عاوتاني. نتوما الا كنتو كتشوفوا راه يبانوا لكم بيضات هنايا، ها هما كيبانوا صفرين شوية. المهم كاين البيض موجود الحمد لله. هذاك اللي كتشوفو كامل هو بيض.